خاء دال ذال. أنا خفاش، اسمي عفاش، أحب حرف الخاء، لا أخاف من الظلام، وأحب الطعام، أحب سلطة الخضار، خبز وخس، خل وخيار. أنا دبدوب نشيط دؤوب، لوني رمادي، أحب حرف الدال. في داري درج ودلو ودراجة، أكره الدبور وأحب الدبس على الفطور. أنا ذئب ذكي، شعري ذهبي، اسمي ذئاب، في جسمي عدة أشياء فيها حرف الذال، ذيل، أذن، ذراع. النهاية.